السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا نتكلموا على الظلم التحكيمي، على ضد بسبب يعني الظلم التحكيمي، المباراة تاع شباب الوزداد مع السودان. يعني هذه باش يكون على بالكم بها المباراة هذه، وهذه الهضرة اللي قلناها لكم في رمضان، كنا نقول لكم سوف هذيك الهضرة اللي هدرها هذاك المشرف تاعكم les arbitres والعالم الثالث ومنا ومنا، وحنا شاهدنا حتى في ال coupe du monde شاهدنا اخطاء تحكيميه في اوروبا، رانا نتفرجوا رانا نشوفوا اخطاء تحكيميه بزاف صوالح. حتى البونتليغا ذاك النادي تاع الالمان ضد مانشستر سيتي، coup franc لل défenseur خاطر تطلع فوقو وتضربها. شاهدنا غلطات تحكيميه لان هذا بشر. اليوم واش هدرنا لكم في رمضان، راهي في عام هدرناها لكم، قلنا لكم يا ودي هاد الهضرة اللي راكم تهضروا فيها ماهيش مليحة، غادي تهلك l'équipe nationale وتهلكوا حتى الاندية، غادي يخلصوا معاكم، حتى الاندية يخلصوا معاكم هاد الهضرة هذه. بصح اليوم شوفوا وين راهي، وما زلنا نزيدو نشوفوها، ما زلنا هذه بسم الله، هذه بسم الله. الاندية الجزائرية اللي تخرج يعني mais تكثر ما يولوش يشوفوا، ما يخلوش يشوفوا الضوء ما يشوفوش. انا نقول لكم ما يولوش يخلوهم يشوفوا الضوء، وقلناها لكم في رمضان، قلنا لكم ودي اليوم لازم لنا رجال في الاتحادية الجزائرية وفي الوزارة تاع الشباب والرياضة، يكونوا رجال بمعنى الكلمة باش يعاودوا يراكوردوا الخيطان اللي يقطعوهم بالهضره تاعهم. واحد يعاير في واحد يعاير غير بالامس وانتم تعايروا في موتسيبي، واليوم موتسيبي راه حبيبكم. بالامس وانتم تعايروا في ايطو، واليوم باغيين ايطو يولي حبيبكم. عطيتو حبه تمر كاس حليب يولي حبيبكم. شو خسرتو؟ شو شكون اللي غادي يوصل؟ شو شكون كيفاش الاندية الجزائرية كيفاش غادي تخلص معاكم؟ كان اللي يقول لك البطولة الجزائرية في وقت الحاج محمد راورا، واش درنا؟ لا درنا، كيش درنا؟ دينا كاس العرب، دينا سطيف، دات لياس ما زوج خطرات finale، نزيدو فانيك بجاية، العلمه وصلت demi-finale، الشلف وصل demi-finale، سطيف ربدها، لياس ما زوج خطرات finale، بجاية. نسيتو ولا ما نسيتوش؟ مولوديه الجزائر كانت رايحة كاس الكاب، كان رايح يربدها، وخرتو الحاجة جماعة، وخرتو عمر غيب باش نتوما مكاش لي يدي. واو لله، شو التصريحات تاعكم، شو وين وصلونا اليوم؟ على قلت لكم لازم بنادم يسكت normal، خسرت ça y est éliminé، ما تردش روحك ضعيف. اللي يخسر ما يردش روحو ضعيف. روح قضب ورقة وستيلو، دير فيديو تاعك وعد تشوف كيفاش خسرت، عيط لصحابك جمع معاهم كيفاش خسرتو. الا بغيتو تقعدوا لازم الاخطاء ما نعاودوش نولوا لهم. حنا رانا في عام غير في الخطا واحد، كيما الخطا اللي داره عطار لعب trois عاودها لكم contre المالي. لاريس هذاك المهدي، لاريس هذاك يلعب milieu défensif ويلعب deux، عاود داره trois، هو عنده حميش trois، ما يلعبش حميش، ما بغاش يبينه للشعب، خافوا اللي يبان كيما طوبة. هذه هي خويا، هذه هي. واو لله، إلا أنا غالطين نقول لكم غالطين، إلا أنا غالطين نقول لكم غالطين. شو اليوم أنا قلت لكم بلي غادي يخلصوا وتخلصوا، أنا نقولها لكم ونعاودها لكم. والله ما عندكم رجال كاع. كي نقول ما عندكمش رجال، مش راني، ما كاش رجال في الاتحاد الافريقي. ما عندكش، ما عندكش سي محمد، لازم هذه تامنوا بها بلي ما عندكش، وراكم رايحين داخلين الحيط. ماشي رانا داخلين في الحيط، الحيطان قاعد دخلنا فيهم. تعرفوا نتوما في مشرف يضرب على المصلحة تاعو، يبين روحو باللي اللي صار بيه تحقروه، بصح جبد جبهة وحده اخرى، جبهة سياله. كي يخسر في l'Afrique يقول لكم l'arbitre، جبد لكم جبهه، نوض جبهة. كي يخسر في l'Afrique يقول لكم les arbitres. اللي هنا جبد لكم جبهة مع الصحافة. حق ما قلت له يا ودي الصحافة، انت دخلت مع، فتحت جبهة مع الصحافة، راك خاسر. الصحافة هما اللي ردوك غول تاكل، يروحوا للاخرين وتعايرهم وهما يضحكوا منا ومنا وساكتين، وكوت يجروا مورا الجري مع التالية، ما سويت ما ولاو يصوروا فيك portable باللي راك دخلت الجزائر. واو لا، شوف كيفاش الصحافة تردك، الصحافة تحطك، ما ينفعكش هذاك بو كلبه ولا ذاك ولا هذوك يخدموا بكلامك، هذوك يخدموا بكلامك برك، هذوك يخدموا بهدرتك برك، ما غاديش ينفعوك. وقلتها لك. بصح شو اليوم وين وصلت الجزائر بسبب التصريحات تاعك، على بالك بها ولا ما بالكش؟ بسبب التصريحات تاعك تاع رمضان تاع les arbitres، ما غاديش يتسامحوا. les Africains يجي يضحك معاك، درتو لهم l'anniversaire لهنا، واللي يجي درتوه باللي زاد في ذاك الشهر، كاع الاعضاء زادوا في ذاك الشهر، شفتكم كاع درتو لهم l'anniversaire تاعهم، كاع زادوا في جونفي في افريل، كاع الاعضاء كاع زادوا في جونفي في فيفري، كاع زادوا من 13 جونفي ل 4 فيفري، كاع زادوا كيما هكا. ما غاديش يتسامحوا معاكم، انا نقول لكم باش ندخلكم في ريسانكم، والله ما يتسامحوا معاكم. انتم ما تعرفوا هو بالك كاين اللي ولاو يهضروا ماشي عارفين البول، يعني هادو les Africains كيفاش، والله ما يسمح لك كاع، والله ما يخليك تفوت كاع. انا نقولها لكم، قلت لكم انا عاقل، قلتها لكم، قلت لكم اللي غادي يخلصوا الاندية الجزائرية والمنتخب الوطني هو الخاسر الكبير. هو هدر يدافع، يعني رد روحه ضعيف، هو رد روحه محقور، يعني هو خسر ورد روحه محقور. بصح شكون اللي غادي يخلص؟ لازم، انا علاه قلت لكم لازم منا رجال، لازم رجال. كي تجيب رجال يراكوردو دوك les câbleات اللي قطعوهم. وزيد هي ما راهي جاية من عند هذا المدرب برك، راهي جاية، نقول لكم راهي جاية من التصريحات تاع زطشي وعمار بهلول، تاع قالوا لهم لازم ننقوا الاتحاد الافريقي. تنقي انت الاتحاد الافريقي، تنقي الاتحاد الافريقي. الشيطانه حمد احمد وخروه، ما كاش اللي يهدر، ما كاش اتحادية عبر العالم هدرت. انا نقولها لكم هذه هي. ردوا ناس اللي عندهم وزن، اللي عندهم وزن. خرج هذاك بو كلبه، خرج هذاك بو خنس يعاير في روراوه، يقولوا شادر روراوه، شادر روراوه، روراوه شادر، الحاج شادر. ها اليوم ها راهي وين رايحة. نتوما وليتو نتوما واحد، وليت انت واحد، كل واحد وكيفاش لعبها من ولعبها من. بصح est-ce que هادو راهم ناجحين اللي نتوما كنتو تدعمو فيهم؟ نجحو ما نجحوش؟ كاش نجاح؟ ما كاش. شكون نتوما ما بيكم تاع حاجة. شو اليوم ها وين وصلت؟ نتوما كنتو تهضروا، واحد يهضر، إذا شوف إذاعة complet والصحافة complet في وقت العصابة دعموهم كاع باش يخسروا نقطة من الحاج، ما طاقوش يخسروا له. جاي نتايا بو كلبة ظل تغسل في الكلاب، وهذاك يظل يتبع في les siamois طريين، جاي بيت تهدر على الحاج تاعو. كي يولي يشوفوكم شديروا. مادام هذا المدرب، شوف l'équipe nationale ما تشوف الربح والاندية ما يشوفوا الربح، بصح بسبب هذا المدرب خاطر عاير l'Afrique ما غاديش يتسامحوا معاه. même Coupe d'Afrique ما ندوهاش ننظموها بسبب هذا المدرب خاطر عاير l'Afrique. روحوا سقسوا مليح، روحوا تعرفوا الحقيقة كيفاش. كي تسقسوا غادي تعرفوا الحقيقة. انا نقول لكم هذه حقيقة، انا نقول لكم فيها. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos تاعنا، وديما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي وصحيتو.